صد عنها رجال قفا واقفل الباب وخلى المقفي في طريقه يقفي. أحيا واموت ولا تردى فالاصحاب والناقصه ما حطها في ملافي. احفظ مقامي عند ربعي ولا جناب اطيب للطيب واحط بصافي. واعطي حقوق صار للحق طلاب ولاني ليابان اللزوم تخافي. قربت حتى عرضي فالزمان شاب ورضيت عن شاب فالوادم بشافي. انجتني الزله من الناس الاقرب زلها وادوسها تحت خفي. وابني طموحاتي على راس مرقاب واخذت قسمي فالمراجل بكافي. زادوني اصحاب الرخا مدح واعجاب وسايرتهم حتى الشدايد تصافي. من معشر الحساد ماني بمرتاب اللي يشب النار واللي يطافي. رزقي على الرزاق واخذ بالاسباب